وهذا البحث وهو أنه أصل أو أنه ضرورة دينية أشرنا إليه أعزائي، قلنا في كلماتهم واضحة، مثلا على سبيل المثال أنها أصل من أصول الدين. أشار إليه صاحب الحدائق في المجلد الخامس صفحة 177 أعزائي، وكذلك نقله عن القاضي نور الله في كتاب إحقاق الحق، قال: من المعلوم أن الشهادتين بمجردهما غير كافيتين إلا مع الالتزام كما يدل عليه، ولا شك أنه إلى آخره. أما العبارة الأوضح فينقلها عن الفاضل المولى المحقق أبو الحسن الشريف ابن الشيخ محمد طاهر المجاور بالنجف الأشرف حيا وميتا في شرحه على الكفاية، حيث قال في جملة كلام في المقام في الاعتراض على صاحب الكتاب، حيث أن صاحب الكتاب من المبالغين في القول بإسلام المخالفين. من قال؟ محمد طاهر قال: وليت شعري أي فرق بين من كفر بالله تعالى ورسوله ومن كفر بالأئمة. هذا على حد ذاك يعني أصل من أصول ماذا؟ من أصول الدين، مع أن كل ذلك من أصول الدين. أتصور بعد الجملة واضحة لا تحتاج إلى تأويل وإلى بيان. الإمامة أصل من أصول الدين على حد التوحيد والنبوة الخاصة لنبينا صلى الله عليه وآله. هذا رأينا أعزائي في هذا الاتجاه. الرأي الثاني في هذا الاتجاه وهو ما أشار إليه العلامة الحلي. العلامة الحلي في منتهى المطلب، هذه عبارته هناك في صفحة 360 المجلد الثامن، قال: أن الإمامة من أركان الدين وأصوله. هذه العبارة ظاهرها أن الدين من أصول الدين، الإمامة من أصول الدين، ولكن وقد علم ثبوتها من النبي ضرورة، إذن يجعلها ماذا؟ من الضرورات الدينية. فالجاحد بها لا يكون مصدقا للرسول في جميع ما جاء به فيكون كافرا. إذن يرجع إنكارها إلى إنكار ماذا؟ إلى إنكار ما جاء به النبي، وهذا معناه أنه يرجعها إلى الأصل الثاني، إلى النبوة، لا أنه يجعلها أصلا مستقلا. بناء على الرأي الأول هي تكون ماذا؟ تكون أصلا مستقلا كما النبوة. جيد. ومن هنا أعزائي تجدون بأنه على هذا الأساس تجدون رتبوا الآثار. ما هي الآثار أعزائي؟ من ينكر أصلا من أصول الدين أو ينكر ضرورة من الضرورات الدينية بينكم وبين الله، بعد مسلم أو ليس بمسلم أعزائي؟ لا، ليس بمسلم، وإنما ماذا؟ وإنما هو كافر. ويترتب على كفره النجاسة، ويترتب على كفره أنه مخلد في النار، ويترتب على كفره أنه تجوز غيبته أو لا تجوز غيبته، نعم، ويترتب على كفره أنه يجوز لعنه أو لا يجوز. القرآن لعن الكافرين أو لم يلعن الكافرين، نعم. ويجوز على بناء على كفره أنه أساسا نقول وبناء على كفره فباطنه خبيث أو طيب، باطنه خبيث،